بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليكم، شلونكم متابعيني وش اخباركم؟ وان شاء الله الكل يكون بخير. هذا اول فيديو من شهر رمضان، ورمضان كريم عليكم، على احبابكم، على اهلكم. ان شاء الله يا رب ينعاد عليكم بالصحة والستر والسلامة. قلت خلي اصور لكم واني دا احضر واجهز الركن الرمضاني اللي اسويه بالمطبخ. انا مسويه واحد بالمطبخ، هسه هم اشوفكم اياه، بس هذا هيك حبيت اسويه على الكاونتر. انا خليت هذا المفرش و يلا عدل هذا الفانوس الكبير. هذا كلش قديم عندي هذا الفانوس، حتى القلوب مالته خربان، بس قلت اجيب القلوب ان شاء الله اسويه. هاي الصورة راح اخليها هنا. اعطوني رأيكم بالله، شوفوا لي حلو لو لا. هاي كلمة رمضان كريم قاعدتها نجمة، هم كلش حلوة. هذه نجمة اخليها هنا. حبيت اخلي ورد، نحب الورد. هذا الكوخ الجميل، هو هذا هم بي هيجي يطلع ضوء وصوت، بس يمكن الباتري مالته راد تبديل، ان شاء الله هم ابدله. وهاي المبخرة الجميلة رمضان كريم بيها، هاي رمضان كريم فنانيس، هنا مكتوب ام محمد وانائيل، يعني هاي شغل ايد. وخلينا نجيب هذول الفنوسين نحطهم هنا، خلي واحد هنا واحد هنا. وآسفة طبعا على صوت جهالي، بس تعرفون يمان ما يسكت أبد. هذا الركن اللي قلت لكم عليه هو بعد بيه هواي نقص، بعد بيه نشرة نقص، واكو هم شغلات هناك اخليهن ان شاء الله هم اكمله. وهذا ما ادري من مسوي لي 11، انا مسويتها واحد. هذا اكيد احمد سوي التقويم 11. وهنا هاي النشرة فوقاها شوف شكل جامع وهلال وبأضوية. هنا أنا بعد لازم أخلي أغراض، هاي تمرية. وهنا بعد ما خليت النشرة وهذاك الماعون هم ضفته هناك، راح أخلي الشاي، العفو الشكر والملح هم أخليهم، راح أخليهم هنا. الشكر خليته بهاي العلبة، وخليت هنا هذا الملح، وراح أضيف وياهم بعد الخواشيق. ما راح أخذ وياهم الخواشيق، الخواشيق راح أعوفهم هنا يمهم. وهذا شكل الكاونتر. هنا خليت أنا مخليه جديد على الكاونتر صراحة. هذا ترمز، هو قزاز، يعني ما استخدمه دائما اني، بس يعني اخليه بشهر رمضان ديكور، لان كلش كبير، يعني بالنسبة يعني حجمه بالنسبة لعائلتنا كلش كبير. هنا أنا خليت هاي الزرعات، طبعا ابد ما استغنى عنهن هاي الزرعات. وخليت هاي العلبة او الحامل مال خواشيق والملح والشكر، هيك اشياء بسيطة يعني، بس شوية يصير تغيير. وذاك الركن الرمضاني وشفتوه من الساعة اللي على الميز. هسه أريد أرتب ميز الطعام، أهيئ الفطور إن شاء الله. وهنا هم فرشت الميز، خليت عليه هذا المفرش، هذا مو قماش، هذا يصير مشمع، منه شلون نايلون وظهره شلون القماش، يعني هواي موجود من عنده بالسوق، يمكن مشتريته من أول عام. أني ما استخدمه هواية، بس بشهر رمضان يعني ما أخليه بزايد، يعني 5 أيام 6 أشيله. هالمرة، هاي أول مرة يعني أخليه بالبداية، كل مرة أخليه بنص الشهر نهاية الشهر. هالمرة استفتحنا بيه. وهذا الكاونتر، شكل الكاونتر هيك عجانتي البراد. وفطورنا اليوم برياني دجاج وشوربة. يعني ما شاء الله الدجاج صار قريب يستوي، بعد بس أطبخ التمن، التمن سريع بسرعة يستوي. والعدس هم شوف استوى. وعذرا عن شكل الطباخ لأن هذا العدس فاح عليه. يعني ان شاء الله طبخي ما بقى له شي، وبس اسوي الكاستر هسه. وهنا كملت هاي الشوربة مالتي، جهزت وكملت وسويت لها الفرقاعة. اذا تلاحظون هسه البصل، هاي كملت الشوربة. وهنا الدجاج دا يتقلى. هنا هاي الشعرية هم كملت. وهاي سالقة باقلة، هنا سالقة باقلة. وهذا التمن هم كمل التمن، هسه صار كل شي جاهز. بعد بس احضر التمر واللبن، وان شاء الله اشوفكم شلون قدمت الفطور. وهنا هاي خضرتي، زلاطة، هذا التمر، مخر النوى مالته ومخليه لوز وخليت عليه راشي، وهسه حصب. وهذا شكل فطورنا، شوربة، زلاطة، صبيت soup هم، هذا العصير واللبن، هنا هذا التمر، هذا البرياني. سهمنا وسهمكم ألف عافية، ويا رب تعجبكم شكل السفرة مالتنا، وإن شاء الله ألتقيكم فيديوهات جاية طبخات رمضانية إن شاء الله. وهنا أقول لكم مع السلامة.